شوف في المراية مزيان، واش هذا هو الراجل اللي كنتي كتحلم تكون؟ انت ناعس، ولكن ماشي نعاس الراحة، انت غارق في نوم الغفلة. كتحس براسك مكتف ياك؟ السلاسل اللي شادينك ماشي ديال الحديد، هي سلاسل ضعف، الضعف ديالك، ديال الخوف، ديال ال confort اللي وليتي عبد ليه. الفراش ديالك ولا هو القبر ديال طموحاتك. علاش ما كتفيقش مع 5 ديال الصباح؟ انا غنقول لك الحقيقة اللي كتهرب منها، لان روحك مريضة، مريضة بادمان الدوبامين الرخيص. كتبقى ساهر الليل كامل كتسكرولي في تيك توك وانستغرام، كتحرق خلايا مخك بفيديوهات تافهة، كتبيع مستقبلك ب10 ثواني ديال الضحك الباسل. المجتمع باغيك هكا، باغيك ضعيف، مستهلك، ماشي محارب. 5 ديال الصباح كتخلعك، كتخلعك حيت فيها الصمت، وفي داك الصمت كطيح الأقنعة، كتواجه الفشل ديالك، كتواجه الوقت اللي ضيعتي. انت كتفضل تبقى مخبي تحت المانطا، كتحلم بالنجاح بلا ما تدفع الثمن ديالو. شوف، بركة من الكذوب على راسك، الوقت ديال اللعب راه سالا. الا بغيتي العظمه خاصك تفيق قبل ما تفيق الشمس. هاك الحل، ثلاثة ديال الخطوات بسيطة ولكن قاصحة، طبقها اليوم ولا موت وانت نكرة. الخطوة الأولى: قطع الحبل السري. التليفون ديالك كيموت مع 9 ديال الصباح، ما يكونش حدا راسك. اذا كان التليفون في بيت نعاسك، راك خسرتي المعركة قبل ما تبدا. حطوه في بيت اخر بعيد عليك، خليه يغوت بوحدو. الخطوة الثانية: الصدمة. ملي يصوني ال réveil مع 5 ديال الصباح، عندك 3 ديال الثواني. ما تفكرش، عقلك غادي يبغي يخدعك، غير 5 ديال الدقائق. لا، نقز من الفراش بحال الا شي عقرب قرصاتك، سير نيشان للماء البارد، صدم الجسم ديالك باش تفيق الروح. الخطوة الثالثة: الواجب المقدس. ملي تفيق شنو غدير؟ ماشي ترجع للتليفون ولا ترجع للنعاس. صلاتك، قرآنك، الرياضة ديالك والمشروع ديالك. هاد الساعة هي الفرق بينك وبين القطيع. طريق صعيبة وغادي تفشل بزاف ديال المرات، ولكن سول راسك: واش بغيتي تعيش أسد اليوم ولا تبقى حياتك كاملة خروف؟